ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. معاكم فوقية الأعصى. لو أول مرة تشوفوا قناتي أتمنى الاشتراك والشير، وأكيد كمان هكون مستنية تعليقاتكم وكمان طلباتكم على صفحة الفيسبوك، صفحة مطبخ فوقية الأعصى. خلينا نروح بقى سريعا نشوف النهاردة هنعمل ايه. هنعمل كده رز بالخضار بالفراخ في كيس حراري، كله هيتعمل مع بعضه حتى الرز، بس احنا مستعملين في الوصفه دي الرز البسمتي عشان يستحمل معانا الرز الحراري والتسويه، عشان يبقى مفلفل وحلو. مش عايزه اقول لكم الرز واخد من التتبيله وتتبيله الخضار حاجه كده في منتهى الجمال. بطاطس مستويه والجزر والكوسه كله مستوي صح زي ما انتم شايفين، كمان الكوسه مش مهريه معانا خالص. كله واخد من طعم من الطعم من بعضه. خلينا نروح نشوف المقادير بتاعتنا ايه هي. خلينا نسمي الله ونبتدي نقول المقادير بتاعتنا. مقادير بسيطة جدا موجودة ومش مكلفة خالص. معانا احنا جايبين خضار مشكل، ومعانا دبيس فراخ، معانا كوسة صحيحة صغيرة وبصل صغير، ومعانا صوابع جزر وطماطمتين وصوابع برضو بطاطس وزيت زيتون وكوباية رز بسمتي، ومعانا التوابل بتاعتنا، وكمان معانا دبابيس الفراخ اللي مستعملينها. ممكن تستعمليها فراخ وتقطعيها قطع. خلينا نقول بس التوابل بتاعتنا: ملح وفلفل وحبهان وبابريكا وتوم باودر وبصل باودر وورق لوري وكاري وقرنفل. تمام، بصل باودر وتوم باودر والورق اللوري وفصين قرنفل زي ما انتم شايفين. دي التوابل اللي احنا هنستعملها في الوصفه بتاعتنا. تمام، نقول سريعا كده الخضار زي ما انتم شايفين: كوسه، بصل، طماطم، جزر، بطاطس وزيت زيتون ودبابيس فراخ ورز بسمتي، كوبايه رز بسمتي، والتوابل ملح وفلفل توم باودر بصل باودر مكعبين مرق ورق لوري حبهان وقرنفل وكاري وبابريكا. يلا بقى نروح نشوف هنعمل ايه. هنجيب الصينيه بتاعتنا، صينيه عاديه جدا ألمونيا تيفال زي ما انت عايزه. هنجيب كيس حراري. الكيس الحراري ده ميديوم وسط، مقاسه 43 في 36. تمام، في مقاس اكبر، لو هتعملي كميه اكبر هتستعملي الاكبر، كميه اقل هتستعملي اقل. ده الكيس المناسب للكميه اللي احنا هنعملها. هنفتح بقى الكيس الحراري بتاعنا زي ما انتم شايفين وهنحطه في الصينيه. اول حاجه هنحطها في الرز هنا الرز بتاعنا، تمام، عشان ياخد كل السوائل ويبتدي يستوي. هنحط كل المكونات بتاعتنا. خلينا كده سريعا نجري الفيديو. هنحط كل المكونات بتاعتنا: الخضار والفراخ والتوابل، كله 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 مع بعضه زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي في الفيديو. هنجري بس الفيديو عشان ما يبقاش طويل عليكم. تمام، ونرجع لكم نشوف هنعمل ايه. زي ما انتم شايفين وهبتدي احرك كل المكونات دي. احنا حطينا بس كوبايه ميه عشان تساعد الخضار والرز كله يستوي مع بعضه. تمام، وكده كده هو هينزل برده الماده السائله بتاعته، بس اللي هيفيدنا فيه السوائل دي كلها هتتشربها الرز وهتستوي في التوابل والميه اللي هتبقى نازله من باقي الخضار والتتبيله والفراخ والحاجات دي. هنقفلها كويس زي ما انتم شايفين. تمام، وهنحطها وقلبناها زي ما انتوا برضو شفناها لما قفلناها، قلبناها عشان كل التوابل كلها تنزل بقى مع الخضار والفراخ، ما تبقاش ثابته بس كده فوق. تمام، وحطينا طبعا زيت الزيتون زي ما انتوا شفتوا. كل المكونات اللي احنا قلناها حطيناها في الكيس الحراري بتاعنا. دلوقتي هنضيف جوه الصينيه بتاعتنا شويه ميه، قيمه نص الصينيه كده. تمام، عشان تبقى هي دي اللي هتسوي لنا الخضار بتاعنا لما يخش كل ده الفرن بتاعنا. تمام كده، يا دوبك بس كده هنعمل فتحتين كده في الكيس الحراري، واحده يمين واحده شمال. تمام، وهندخلها الفرن على درجه حراره عاليه وهنسيبه لمده ساعه. هيطلع بقى شكله بالمنظر اللي انتوا شايفينه دوت. بس خلي بالكم ما تنسوش بقى الميه تنشف منكم ولا حاجه. تمام، انا لما قلبته على وشه من ناحيه تانية نزل من الخرمين اللي انا كنت عاملاهم دول شويه من الصوص
يعني شويه بسيطه من الصوص هو اللي عمل ايه في الصينيه اللون الغامق دوت. بس زي ما انتم شايفين احنا فتحنا كده الكيس، بصوا كل الاكل جوه مفرفر، ما فيهوش ميه اللي انت شوربه بقى. ليه كل ده؟ الرز خدت السوائل دي كلها واستوى فيها. خلينا بقى نغرفه تمام في الطبق الحراري بتاعنا، في الطبق قصدي الغرف بتاعنا، عشان نرجع نشوف شكله بقى عامل ازاي. ده شكل الطبق بتاعنا، الخضار بالرز مفلفل، شايفين الرز مفلفل عامل ازاي؟ تمام. الفراخ، الدبابيس، الخضار. خلينا كده نجيب طبق نغرف فيه ونشوف الخضار بتاعنا شكله عامل ازاي. دي مثلا بطاطس، نشوفها كده استوت اهي زي ما شايفين استوت. ناخد الجزر برضو نشوف استوى، شايفين ازاي؟ وبرضو مسك نفسه تمام، مش مهري. الفراخ شايفين الفراخ برضو مستوية ازاي. ناخد ايه شوية رز، شايفين الرز مفلفل ازاي. عايزين ناخده قطعة كوسة كده، معانا بصلاية هنا. ولو سلام بقى ممكن تزودي فصين توم، كام فص توم كده صحيح، هيبقى رائع. وكمان ممكن تحطي فصين مستكة برضو رائع في التتبيلة. بصوا الكوسة ماسكة نفسها ومستوية، دي اهم حاجة، الحاجة مستوية ومش مهرية. شايفين المنظر عامل ازاي؟ والبطاطس كده. وصفة النهاردة تكون خلصناها. اتمنى تكون وصفة النهاردة عجبتكم. الوصفة سهلة سريعة ما فيهاش اي حاجة. الناس اللي هي بتبقى عندها شغل ومستعجلة ممكن تعملها وتحطها اول ما تيجي من الشغل، تعملها وتدخلها الفرن عقبال ما تقلع وتشطف وتظبط شوية حاجات، هتلاقيها جاهزة وتبقى جاهزة على السفرة. اتمنى تكون وصفة النهاردة عجبتكم. لسه ما اشتركتوش في القناة، اتمنى الاشتراك والشير وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل وصفاتنا الجديدة. كانت النهاردة معاكم فوقية اعصر، اتمنى ان انتوا تشتركوا في صفحة الفيسبوك.